Alors كما قلنا أي signal périodique il est décomposable en une suite des sinusoïdes. يعني elle peut s'écrire sous la forme de sigma de n égale à 0 à n cosinus oméga t plus b1 sinus oméga t. Donc هذه هي la formule الأولانية. هنا عندكم les expressions ديال A0 à n bn وفي الثانية يعني la deuxième formule راه هي هذه نيت غير رجعنا بهاد لا فورم سي لا ميم مي دخلنا فيها واحد سي ان. سي ان هو لو كوفيسيون دو فورير اللي كيجمع ما بين ا ان و بي ان. دخلنا حتى هاد في ان هذه اللي هي لا طونجون ديال هادو بجوج. دونك comme explication ديال هاد لا فورمول supposons par exemple عندكم هاد لو سينيال كما كتشوفوا هي لي بيريوديك يعني لا فورم ديالو راه كتعاود ولكن il n'est pas sinusoïdal. Donc je peux le décomposer en une somme ديال ثلاثه ديال لي سينيو. مثلا واحد لا فريكونس ديالو هي 50 هرتز والاخر 150 والاخر 250. هذا نذكروه باللي كنسميوه لو فوندامونتال لو troisième harmonique لو cinquième harmonique. وهنايا عندي لا ريبريزونطاسيون سبيكترال يعني باش نتفكروا حتى لو سبيكتر شنو هو لا ريبريزونطاسيون ديال لي زامبليتود اون فونكسيون ديال لي فريكونس او لا اون فونكسيون ديال لو رون تاع الهارمونيك. كنردوا البال مزيان. شي مرات كيقول لكم vous représentez en fonction de la fréquence او لا vous représentez en fonction du rond يعني الترتيب ديال هاد الهارمونيك بحال هذا الثالث. وكندير هنايا 3 بدل ما ندير 3 اف بدل ما ندير 3 اف كنديرو غير 3 مي يعني سكون مي ici c'est quoi c'est l'ordre ديال داك الهارمونيك ainsi de suite. دونك هذا سي لو سبيكتر. بطبيعة الحال غادي نشوفوا باننا غادي نحتاجوا هذا وكيفاش غنستعملوه حتى هو. ابري دونك عندكم لي زيكسبرسيون ديال لا طونسيون et du courant efficace ديال دوك لي غروندور يعني لا فالور افيكاس ديال دوك لي غروندور اللي هما طونسيون والكورون. لا فالور افيكاس لا فورم اللي كنعرفوها حنا هي هذه اللي كنا نعرفوها قبل ما نقراو لي زارمونيك هي هذه. اي سينيال كما بغينا نخدموا فيها هاد لا فورمول هذه. دونك في هذا لو نيفو هذا لا فالور افيكاس كنحاولوا نخدموها بهاد ليكسبرسيون وبالنسبه لي كورون بطبيعه الحال وبالنسبه لي طونسيون كنخدموا بهذه. دونك هذه كتسمى لا فالور efficace TRMS هي هذه avec TRMS هو الاخر ديالها المعنى ديالها en anglais true root mean square c'est-à-dire c'est la valeur efficace réelle quadratique. d'accord quadratique لحقاش كنخدموا هنا باوكاري الى اخره. الوغ الى شفتوا هنا في هاد لا فورمول خلينا واحد لا سوم دو ان سوبيريور ا 2 اي ان او كاري خليناها مجموعه يعني فرقنا غير اي 0 او كاري و اي 1 كاري وخلينا هذه مجموعه. عاوتاني هنا نفس الحاجه. دونك هذه شنو كنسميها؟ هذه كنسميها لو كورون هارمونيك وهذه سي لا طونسيون هارمونيك. هي راه عندكم في هذه لاباج هذه. دونك اون سوبوز ولا اون بوز هذا الاي اش ايغال سيت سوم اي في اش ايغال سيت سوم. دونك اي افيكاس راه غادي تولي تكتب على التشكيل هذا. هاد لا بارتي كتسمى الكورون هارمونيك. علاش درنا هاد الكورون هارمونيك؟ لحقاش غادي نحتاجوه من بعد في هاد فهاد لي فورمول ديال تي اش دي وديال لي بيسونس انسي دو سويت. الوغ دونك باغ اكزومبل الا بغيت نحسب لو تي اش دي راه نقدر نكتب ديريكتومون سي لو كورون هارمونيك ديفيزي بار لو كورون فوندامونتال يعني ديريكتومون هنا اي اش سور اي 1 ولا في اش سور في 1. بطبيعه الحال الا عرفت هذاك الكورون هارمونيك عرفت لي فالور افيكاس ديال الاخر ديال لو فوندامونتال انسي دو سويت نقدر نجبد لي بيسونس اكتيف رياكتيف ابارونت اي ديفورمونت. دونك في هذا راه كل واحد فيهم عندكم ليكسبرسيون ديالو اللي كنخدموا به بطبيعه الحال واللي كنستعملوه بزاف. فوالا دونك واحد الحاجه اللي قبل ما تمشي ليه هي هذه. دونك الى عرفنا لا فالور افيكاس ديال كورون هارمونيك وعرفنا لا فالور افيكاس ديال كورون فوندامونتال نقدروا نكتبوا لا فالور افيكاس ديال كورون كامل هي هذه هي الشكل هذا سي اي 1 يعني لا فالور افيكاس ديال فوندامونتال فوالا راسين ديال 1 بلس لي اش لو تي اش دي. هاد لا فورمول انا درتها لكم في هاد الدوكيومون باش نديمونطريو هذاك لي في نتاع لو تي اش دي اي على لا فالور افيكاس. حتى لا طونسيون نقدر ندير فيها نفس الحاجه. وي دونك
الا دخلنا هاد لا فورمول هادي، دخلنا هاد لا فورمول مثلا في لوكا ديال واحد لو ديبول اللي هو نون لينيير، يعني الجينير دي زارمونيك ولكن il est alimenté par une tension sinusoïdale. دونك لا بيسونس اللي غادي تولي عندنا اولا لي زيكسبرسيون ديال لي بيسونس غادي يوليو هما هادو اللي عندنا هنا. لا بيسونس اكتيف غادي تولي هي في فوا اي 1 فوا كوسينوس في 1، كيو هي في فوا اي 1 فوا سينوس في 1. لحد الساعه راه ما تبدل والو، لحقاش هنايا كنخدموا غير بالفوندامونتال ديال الكورون. هنايا غادي نخدموا في لا بيسونس ابارونت هي في فوا اي. هنايا كنهضر على اي ماشي 1، دونك سي في فوا اي 1 فوا لا راسين ديال 1 بلس هادشي. دونك كتشوفوا هنا بانه الى كبر لو تي اش دي اي حتى لا بيسونس ابارونت غادي تزاد، لا فالور ديال تزاد، ولكن ما غاديش تزاد لي في هادو، لحقاش ما عنديش انا هنايا لو تي اش دي داخل في هاد لي دو فورمول ديال لا بيسونس اكتيف والرياكتيف. فين كيأثر؟ غادي يأثر في هاد لا بيسونس هادي ديفورمونت، يعني داك لو غيس اللي غادي تزاد لي هنا هو اللي غادي يمشي في لا بيسونس ديفورمونت. ومن موراها بطبيعه الحال في باش الا عرفنا هادشي غادي نجبدو الفاكتور دو بيسونس و لا غولاسيون ديالو مع لو كوس في اللي هي كوس في سور 1 بلس تي اش دي اي او كاري بيان سور على بيسونس 1 موان دومي ولا راسين. انا بطبيعه الحال المهم نحاول ندير واحد البوتي رابيل فيت في. غادي نحاولوا مره نرجعوا لهذا الكور هذا باش يعني نديروا الخدمه اون باراليل صافي. ديك الوحده ديال البريسونس ديفورمون واش هي الوحده ديالها؟ لا بيسونس ديفورمونت نورمالمون هي تاع تكون تاهي فولت امبير ولكن ديفورمون يعني في ا دي. داكور. Donc, نشوف هاد لابارتي هادي شنو كتقول لنا. Dans cette partie, on se propose d'étudier la pollution harmonique en amont du variateur. Pour ce faire, nous effectuons plutôt des relevés de grandeur électrique liés à une phase d'alimentation du variateur en utilisant un analyseur du réseau. يعني بحال هذاك اللي عندنا في الكلاس. Les documents suivants sont donnés en annexe pour vous aider de cette analyse. Donc غادي ندير واحد الحاجه غادي نكوبي هذا كوبيي ونعاود نفتحو هنايا باش يعطينا الاخر باش نجبدو منه داك لانكس صافي باش نخدمو بواحد انكس وواحد نخدمو به يعني لي كيسيون ديالنا. انكس غادي يكون في الاخر فوالا هكا صافي. دونك في l'annexe B2.1 عندنا لو برونشمون d'analyseur du réseau وفي l'annexe B2 عندنا لي زيكرون دو ميزور. هنا في l'annexe الاولاني هذا هو l'analyseur du réseau باش نخدموا يعني في هذا لو سوجي هو هذا صافي. دونك عنده واحد لا بورن عنده الكوم عنده واحد لا بورن اخرى اللي هي هنا داكوغ. بطبيعه الحال من بعد غيطلبوا منكم باش تبرونشيو هادو. الوغ دونك لا ستركتور اللي عندنا هنايا لا ليزون مع الريزو هي طوندي كنهضر على بي دو ان ياك بي دو ان فوالا انا غلط ماشي هذا. دونك هو هذا l'annexe اللي غادي نحتاجوه. Dans cet exemple, on mesure la puissance absorbée par une phase d'une charge triphasée équilibrée. Ainsi, la puissance absorbée peut être triphasée par la charge triphasée est égale à 3 fois la puissance mesurée par une seule phase, puisque le système bien sûr est équilibré. Donc, كما كتشوفوا هنا عندنا هاد لي دو sondes pour mesurer le courant, pour mesurer la tension. صافي هما كتمشي وحده للكوم وحده كتمشي للفولتمتر والاخرى ديال الكورون. هاد لا سوند هادي ولا هاد البانسون بيرميتريك pour mesurer le courant. دونك فاش غادي نديرو هاد البرونشمون بطبيعه الحال هذا يبقى يحسب لنا لي بيسونس ويبقى يعطينا لي دوني ديال ديك لا فاز. لانكس بي 2 هو هذا. هاد ليكرون مهمين بزاف، هاد لي دو زيكرون راهم مهمين بزاف. شوف هنا غادي نجيو ونحاول اناليزيو حاجه بحاجه. نبداو بهاد ليكرون نيميرو 1. اشنو كيبان لنا في هاد ليكرون نيميرو 1؟ دونك كتبان لنا 233.4 فولت. اشنو كتعني هادي؟ لا طونسيون سامبل هادي لا فالور افيكاس دو لا طونسيون وهادي 1.4 سي اف. 1.4 سي اف
كيتسمى le facteur de Crête. هذا le facteur de Crête هو le rapport ما بين غادي نكتبها هنا le facteur de Crête égale le rapport entre H, la valeur maximale, d'accord, divisé par la valeur efficace. Oui, عقلوا على هذه مزيان. Donc la valeur maximale divisé par la valeur efficace. C'est-à-dire qu'il تسمى le facteur de Crête. فاش غادي ينفعنا هذا الفاكتور دو كريت؟ الا كان عندنا فاكتور دو كريت كيساوي 1.4، شنو هي 1.4؟ هي غاسين دو ياك. الا درتي غاسين دو 2 في الكالكولاتريس غادي تلقى 1.4 اولا 1.41. دونك اذا كانت عندك هذا الفاكتور دو كريت يعني لقيتي هنايا لقيتي 1.4، دونك لو سينيال اللي عندك راه سينيال سينوزويدال بيغمون سينوزويدال. إذا كان ديفيرون ديال واحد دو 1.4 دونك راه عندك لي زارمونيك. هاد 50 اللي عندي هنايا سي كوا؟ سي لا فريكونس. صافي سي لا فريكونس. دونك هي هادي. وهنا اشنو عندي هنا؟ عندي 3 بوان سي اف. فوالا دونك هنا هذا سي لو كورون، يعني سي لو كورون ميزوري. كما كتشوفوا الكورون اللي با سينوزويدال يعني لو فاكتور دو كريت ديالو il est égal à 3. La valeur maximale كتساوي 3 fois la valeur efficace. D'accord. و la valeur efficace شحال عندنا فيها؟ عندنا 3.89 أمبير. شتيها هي. داكور. دونك 3.89 إلا درنا 3.89 ضربناها في 3 غادي نلقاو هاد 10 أمبير تقريبا اللي عندنا هنا. شتيها راه فايته 10 بشويه. دونك غادي نلقاو هاد الفالور اللي عندنا اللي هي الماكس. دونك هذا بالنسبه لليكرون نيميرو 1 هادشي اللي فيه. بالنسبه لليكرون نيميرو 2، l'écran numéro 2 فيه la puissance هذه باينه active، وهذه la puissance apparente، وهذه la puissance réactive. ما عطاناش la puissance déformante، يعني كاينه active réactive ولا apparente et puissance réactive. هنا عندنا le facteur de puissance وهنا كاين لو كوسينوس في. شفتوا الفرق ما بيناتهم؟ دونك ها انت 0.95 وهذا 0.74، يعني ان لو تي اش دي راه كاين، راه كبير، يعني ديفيرون دو زيرو. لا فريكونس دونك سي 50 هرتز. سي بون. دونك يعني نفس الحاجه. وبالنسبه لليكرون نيميرو 3 اشنو عطينا لو سبيكتر ديال داك ديال واحد ديال داك يعني ديال لو سينيال في هذيك لا فاز. سي بون. دونك اشنو عندي هنا؟ بطبيعه الحال حنا كنهضروا هنا على السبيكتر ديال الكورون، لحقاش لا طونسيون الي سينوزويدال. دونك غادي السبيكتر ديال الكورون هو الذي يكون فيه لي زارمونيك. صافي تفهمنا. شنو عندنا هنايا؟ عندنا لو تي اش دي لو طو دو ديستورسيون توتال بارابور على فالور افيكاس فغي دو سينيال. يعني هنا كنحسب لو تي اش دي بارابور لاش؟ ماشي بارابور لو فوندامونتال، يعني كنقولوا اي اش هنايا في هذا، يعني في هذا ليكرون هذا. فوالا في ليكرون 3 dans l'écran numéro 3. Pardon. Dans l'écran numéro 3 اشنو درنا لو تي اش دي راه كيساوي اي اش ديفيزي بار ماشي على اي 1 ماشي هكا نو مي على اي افيكاس. داكوغ. دونك هذه هي لا فورمول اللي خدمنا بها هنا باش لقينا ديك 60%. هنا غادي نعطيكم واحد لانفورماسيون مهمه بزاف. اشنو هي هاد البوتيتير هادي. هاد البوتيتير الا لقيتيها في ليكرون ديال لاناليزور دو ريزو، يعني ان هاد لي فالور هاد البورسونتاج اللي عندك هنا او هاد لي فالور اللي عندنا هنا راهم يعني بارابور الاخر، يعني بارابور لا فري فالور افيكاس دو سينيال، يعني ديك ار ام اس. صافي. وإلا لقيتي اف سيتادير بارابور او فوندامونتال، يعني كاينه يا اما ار او لا يا اخي. صافي.
Donc, هنايا 3,89 هي la valeur efficace vraie du signal. وهنايا c'est le fondamental, c'est-à-dire on visualise le fondamental ou les données du fondamental هما هادو يعني les données ديال fondamental هما اللي عندنا هنا. الفوندامونتال لا فريكونس ديالو هي 50 هرتز. لا فالور افيكاس ديالو ديال الفوندامونتال هي 3.09. ولو طو انديفيدويال دارمونيك يعني شحال كيمثل الفوندامونتال من لا فالور افيكاس ديال السينيال كامل شحال عندنا سي تقريبا 80%. صافي مفهوم هاد مفهومين هاد لي دوني هادو. كاين واحد الاخر كيتسمى لو طو انديفيدويال. طو انديفيدويال كيساوي بحال مثلا هنايا عندنا الكورون اي 1 ولا الفوندامونتال فوالا. دونك لو كورون فوندامونتال divisé par le courant par la valeur efficace du courant global. Donc هذا كيتسمى لو طو انديفيدويال تي اش دي ديال واحد. صافي دونك هي اللي حسبناها هنا هاد ليكرون. دونك هاد لي دوني باينين ياك. الو هادشي اللي عندنا في هاد لانكس. غنرجعو للسوجي ديالنا. Nommer et expliquer la fonction des blocs 1, 2, 3 du document réponse DR2 B2 DRB2 document réponse DRB2 DRB2. donc شنو هما لي بلوك هادو؟ الاول هاشر لا ريدريسور redresseur كوندونساتور دو كومبونساسيون لا فلتر فلتر سي ان فلتر. ديما شوف من مور الريدريسمون كيكون عندنا ان فلتر ومن مور لو فلتر يعني هنايا غادي تكون عندنا الكونتينيو بور غادي يولي عندنا كونتينيو فيغ الالتيرناتيف اللي هو انديولر داكوغ. دونك هنايا الا بغينا نجاوبو اش غادي نكتبو هنايا غادي نقولو بلوك 1 ريدريسور بلوك 2 filtre au condensateur et bloc 3 c'est un onduleur. Citez au moins un effet néfaste sur le réseau provoqué par les courants harmoniques générés par le bloc numéro 1. يعني le bloc numéro 1 هو هذا صافي كما كتشوفوا هذا لو بلوك هو اللي ليا للريزو ياك. يعني فاش غادي تكون هاد لا شارج هاد مونتي سيغمون غادي يكون عندنا دي زيفي نيفاست. ولي زيفي نيفاست هما اللي كنا درناهم في الكور. قلنا عندنا جوج ديال لي زيفي انا رتبتهم لكم هنا شفتهم. دونك كاينين لي زيفي دو تيب ايميديا وكاينين لي زيفي اللي هما ا موين اي لون تيرم. بالنسبه لي زيفي ايميديا عندك اختار واحد من هادو كاملين واحد منهم صافي. إما البيرت تاريفي جول إما dégradation du facteur de puissance إما réduction de la puissance du moteur إما surcharge augmentation du bruit. دونك هادو كاملين كتختار واحد فيهم اولا كديروا في هادو ديال لحقاش ما حددناش واش مويا ولا لون تيرم. دونك اللي درتوه في هاد لي في هاد الاخر يعني في هاد لي زيفي il sera considéré correct. مي الا قلبنا عاود نشوفوا لي في اللي غادي يكون مجهد نقدروا مثلا نشوفوا شي واحد اللي كيأثر على الريزو. نقدروا نديروا مثلا سيرشارج دي كابل بحال هذا مثلا او ريدكسيون دو كاباسيتي دو ريزو داكوغ. دونك يعني بحال الريزو ديالك غادي تكون تبغي تبرونشي فيه 100 son moteur avec son variateur. الى عندك هاد لي زارمونيك غادي تولي تبرونشي غير 70 يعني بدل من 100 موتور غادي تولي عندك 70 يعني لا كاباسيتي ديال داك الريزو ديالك غادا تنقص. دونك في هاد لا كيسيون تقدروا تختاروا لا ريبونس اللي بغيتوها يعني من هادوك لي زيفي اللي عندنا تما. C'est bon. Oui. Représenter sur le document réponse DR le branchement de l'analyseur du réseau permettant de mesurer la puissance absorbée par la phase 1 en amont du variateur. Utiliser les symboles des sondes représentés à l'annexe B1.
دونك هنا بغينا نعبروا شنو بغينا نديروا لي ميزور ولا البرونشمون نتاع نتاع هاد الاناليزور فاش مع هذا الريزو هذا. دونك سكي جو في فير هاد الان مع الكوم شنو غادي يجيبوا لي؟ سي لا طونسيون ياك. Attention. Voilà. Le branchement de l'analyseur de réseau permettant de mesurer la puissance absorbée par la phase 1. يعني la phase الأولانية en amont du variateur. Donc حتى هذه راه مهمة هاد en amont يعني قبل الفارياتور. هنا في هاد البلاصة هذه فين راه لا فاز 1. لا فاز 1 هي هذه يعني أنك غادي تلي هذا مع 1 ها هو دير هاد لا ليزون مع 1 وهاد الكون بطبيعة الحال أنا ما عنديش هنايا ما عنديش اللي هما هي بور تراسي سور ليكرون. أنا كنحاول نتبعوا معايا باش ورسموا في الآخر ديالكم صافي. دونك هاد الفيل هذا ولا هاد لابورن هادي غادي تليها خيط غادي تديها لافاز 1. لابورن الثانية غادي تليها لاش لو نوتر Comme وهاد لابورن الثالثة غادي تمشي لافاز نيميرو 1 وغدير عليه واحد السيركل بحال هذا كابتور دو كورون صافي. غدير ان سيركل على ديك لافاز داكوغ. وكما عندكم هنايا شتي هذه هي اللي غديرها يعني هذا سي لو سيركل كي فا ميزوري لو كورون وهادو غادي تليهم هذا يمشي للنوتر وهذا غادي يمشي لافاز نيميرو 1. دونك سي سكو فوزالي فيغ في هاد لاباج هادي صافي باينه. En utilisant l'écran 2 de l'annexe P2, calculer la valeur de la puissance totale P triphasée absorbée par le variateur. B2 هي دونك حنا شنو باغيين نحسبوا la puissance totale absorbée par le variateur. هادشي اللي عندي هنا شنو هو؟ c'est la puissance في une seule phase. هذه سي لا بيسونس اون سول فاز يعني 0.68 في فاز وحده. وفي لي دوني شنو عندنا بان لا بيسونس في اون سول فاز الا ضربناها في 3 غادي تعطينا لا بيسونس في لو سيستيم كامل. دونك غادي ناخذوا هذه 0.68 غادي نديرها في 3 باش تعطينا لا بيسونس توتال. Donc P triphasé absorbé par le variateur égale à P absorbé par une seule phase multiplié par 3. شحال لقيتو في الكالكول؟ دونك 0.68 فوا 3 غادي تحسبوها وشوفوا شحال عطاتكم. Par la suite صافي الفوت بس relever les valeurs du facteur de crête de la tension au borne d'une phase noté CFV et du facteur de crête du courant circulant dans la phase 1 noté CFI. Le facteur de crête قلنا فين غادي نلقاوه في l'écran numéro 1. donc بالنسبة لا tension شحال عندنا في الفاكتور دو كريت 1.4 عندنا 1.4 دونك سي اف في ايكال 1.4 غادي تكتبوها هنا سي اف في ايكال 1.4 والسي اف اي ايكال 3. interpréter ces résultats quant à la déformation de ces signaux. donc هي اللي قلت لكم في الاول قلت لكم الا كان داك لو فاكتور دو كريت كيساوي 1.4 لو سينيال غادي يكون الى راسين زويدال. إلا كان différent de 1,4 donc le signal il est distordu ou là il est déformé. يعني شنو غادي نكتبوا هنا في la conclusion ou في l'interprétation le courant mesuré par le variateur est déformé il est loin d'être sinusoïdal. donc تقدروا تكتبوها بحال هكا. oui le courant mesuré par le variateur
n'est pas sinusoïdal ou là il est déformé car son facteur de crête est égal à 3. Retrouvez la valeur du facteur de puissance PF à l'aide des puissances mesurées. Donc هنا غادي نحاولوا نرجعوا من écran. زوج. Écran numéro 2, très bien. Donc l'écran numéro 2, on a le facteur de puissance شحال فيه 0.74 هاهي. هادشي راه كتشوفوه في ليكرون ديال الاخر ديال سميتو ديال الاناليزور دو ريزو يعني حتى في التي بي الا درتو التي بي ديال هذا راه غادي تشوفوا هاد لي دورين كيما راهم وديجا الا عقلتو في التي بي نتاع الكومبونساسيون دو لينيرجي رياكتيف راه كيعطيكم بحال هكا. Voilà. Donc le facteur de puissance هو 0.74 et quoi d'autre? Relever la valeur du facteur de déplacement. Puis donner la signification de l'angle phi associé à cette grandeur. شنو هو الفاكتور دو ديبلاسمون؟ الفاكتور دو ديبلاسمون هو الكوس فيه هو هذا صافي. دونك راه كاين فرق ما بين فاكتور دو بيسانس فوالا راه كاين فرق ما بين فاكتور دو بيسانس داكوغ والاخر سميتو فاكتور de déplacement حتى هو de puissance bien sûr. هذا كنزيدوا له هاد ديبلاسمون. الا دخلت هاد ديبلاسمون في القضيه كنوليو كنهضروا على كوسينوس ديال في صافي. دونك كنهضروا على كوسينوس دو دونك في ليكرون نيميرو 2 شنو عندنا الكوسينوس دو في او الفاكتور ديبلاسمون كيساوي 0.95 صافي. دابا لا كيسيون شنو هي؟ donner la signification de l'angle phi associé à cette grandeur. شنو هي هاد في هذه؟ شنو هي؟ شيفت كوس ديال هذه. ها؟ دير ديك كوس موانزا. لا ماشي كوس موانزا، لا هنا ملي كنقولوا لا سينيفيكاسيون سيتادير شنو هو المعنى ديال شنو كنقصدوا بديك في؟ شنو هي ديك في؟ هذاك في هو هكا سي لو ديفازاج entre le fondamental du courant et la tension sinusoïdale. Ça va? يعني راه عندك التونسيون ديالك راه سينوزويدال وعندك الكورون اللي ديستوردو ولكن عنده ان فوندامونتال باردون لو فوندامونتال سون يعني هنايا كاين لو فوندامونتال il est déphasé par rapport لهاد لا تونسيون سينوزويدال بواحد دونك هذاك لونغ سميتو فيه دونك هو اللي كنهضروا عليه هنا. دونك احنا جاوبنا على هاد لا كيسيون. Les puissances mesurées sont réalisées en mode total, c'est-à-dire que la puissance réactive mesurée tient compte de la puissance déformante Q'2 égale à Q2 plus D2. يعني الداخل ديال هذيك la puissance mesurée راه كاينه حتى la puissance déformante. En utilisant l'écran de l'annexe B22, relevez les valeurs des puissances P, Q' et S mesurées au monophasé. l'écran 2 في l'écran numéro 2 شنو عندنا هذه الاولانيه هي P وهذه هذه هي S وهذه هي Q. هذه هي Q'. هما يعني غادي غير دير غير لا ليكتور ديال الكروم هادي ماشي غادي تحسب. Sachant que Q égale à 225 var, calculer la valeur de la puissance déformante. هاد Q اللي كيهضروا عليها هنايا هي Q2 ياك لحقاش ما عندناش شي حاجه سميتها Q. دونك Q2 هي 225 var, calculer la valeur de la puissance déformante. Donc la formule غادي نطبقوها هنايا
هي دي كتساوي كي بريم موان كي دو. نعم. هذيك 0.61 ناقص هاد 225. ولكن 0.61 راها اون كيلو ياك، يعني غادي دير 610. 610 ناقص 225 غادي تعطيك لا بيسونس ديفورمونت. D'accord? Comment faudrait-il agir sur les puissances Q et D pour améliorer le facteur de puissance? Donc هنا غادي باش نجاوب على هاد la question غادي نرجعوا لهاد لا فورمول. دونك حنا الهدف ديالنا هو l'amélioration ديال facteur de puissance ياك. لاحظنا بان فين راها Q هي هذه وفين راها D هي هذه. دونك كيفاش غادي خصنا نديرو لهم باش هذا يكبر باش هذا يتزاد؟ Donc pour augmenter le facteur de puissance il faut diminuer Q et D. لا il faut diminuer هاد T يعني هاد la puissance Q et D خصنا نقصوهم. إلا قلنا خصنا نقصو ال Q et D يعني خصنا نقصو ال THDI، خصنا نحاول ما يمكن نقصوه من هنا. هذا هو الافونتاج ديال ديك سوبريسيون او لا ريدكسيون يعني ديمينيسيون ديال لي زارمونيك. كل ما صغرت لي زارمونيك كل ما صغر هذا ال THDI وكل ما الفاكتور دو بيسونس بطبيعة الحال غادي يتأثر يتزاد. عاود بالنسبة ل Q كل ما صغرت Q كل ما الفاكتور دو بيسونس غادي يتزاد. دونك إلا بغيت نجاوب هنايا pour diminuer pour diminuer ou bien pour augmenter le facteur de puissance, pour l'améliorer, il faut diminuer les valeurs de Q et D. Ça fait? Ouais, ça. On explique la réponse. Pour améliorer le facteur de puissance, il faut diminuer les valeurs de Q et D. La solution technique كيفاش غادي ندير لها؟ كيفاش غندير باش نابليكي هذا الشيء؟ يعني كيفاش غادي ندير كوندونساتور او باراليل فوالا. الا درنا كوندونساتور اون باراليل شنو غادي نكون ديك الساعه نقص نقصو دي الكي نقصو الكي. وكيفاش غادي نقص دي؟ الفلترage. Voilà, donc on peut utiliser quoi? Des filtres pour des filtres d'harmonique, bien sûr. Harmonique. Pour réduire la valeur de D. Et les condensateurs. شوف هادو les compensateurs statiques مثلا des compensateurs et un compensateur, un compensateur